السلام عليكم الاخوان، بونسوار توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كيما صرات العاده باش تشوفوا كينتي جديد ديال غدا لاندي لو 27 12 2021. غيكون فرينيون ان كورس ان بيسابل فيبري في دوفيل 1500 مترو. دونك قبل ما نبداو كينتي ديالنا ندويو على ديال اليوم. بالنسبه ديال اليوم كانت لا كورس تري اوفيرت، دونك عطينا 3 نوامر فيهم وحده. كان تقدروا تزيدوا معاهم بازار تسعود في لاباز وتشدوا البونيس طروا في هذوك النوامرات. دونك لا كورس كانت تري اوفيرت و ديفيسيل. حنا لعبنا كلشي مي خرجنا كلشي في الكوفراج، دونك ما كاين والو، كورسه كانت صعيبه. دونك اون كومونس كينتي ديال غدا اللي عندنا بالغرض افيك لو نيميرو 1 سي مون امي ليكوسيس. L'entraîneur Watel, le jockey de l'Indel, la corde 1, ongar de 6 ans, 61 kg ديال الثقل. troisième, cinquième, deuxième, cinquième et troisième toujours كي ياخد لا بلاص ديالو ومزيان في الرملة. كيبقى خاسر مع 14 7 في الغازون والربعة في الرملة نيت. دونك انا ما نقدرش ما نلعبش به وغادي ناخدو هنا كاوتسايدر على حساب الثقل. Et on continue avec le numéro 2, c'est Grégos, l'entraîneur Thomas Demolt, le jockey Gage Guy. Donc premier, deuxième, neuvième, cinquième, premier, deuxième في لا ميزيك ديالو. جوج كيبقى ما خسر ما حتى شي واحد، وهادشي كلشي عنده في صابل فيبري و 60 كيلوغرام نيت ديال الثقل اللي غادي بها غدا. كيبقى غالب 10 12 7 8 11 13 4 11 و 12 فورموا جوج ميمكنش تلعب بلعبه وغناخدو كا فافوري. غدا كنظن غيدي جوكي ابرونتي هاد لو نيميرو 2 غيمشي ب 58 اونس. On continue avec le numéro 3, c'est Norway Ser, l'entraîneur Christian Boutin, le jockey Jock Niak, la corde 4, كتبقى عنده 12e 10e في لا ميزيك ديالو اي 4e. بورمو كيبقى خاسر مع الويت في الغازون ومع الجوج في صابل فيبري وغالب 11 3 1 11 اي 12. دونك بورمو عفوا حنا في 3 كيبقى خاسر مع الكاط و 11 و 13 غالب 13 في واحد لاكورس نيت في الصابل فيبري و 13 غالبو في الرملة و الغازون. بور موا 3 سي مور. Et on continue avec le numéro 4, Roy Monte, l'entraîneur s'est échappé, le jockey Stéphane Pasquet, la corde 3, deuxième, 4e, 5e, 6e et 2e. 58 كيلوغرام ديال الثقل. دونك الكارت كيبقى خاسر مع الويت في الغازون وفي صابل فيبري هما اللي بالزرق، الغازون راه بالكحل. دونك كيبقى خاسر مع جوج وغالب 11 3 1 وهنا 11 12. بور موا الكارت غدا راه فافوري، غنلعبو هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 5, c'est l'NSA, l'entraîneur Endal Siv, le jockey c'est Moignon, la corde 9, premier, deuxième, cinquième, quatrième, huitième et deuxième. Donc 5 flali ديال ال15 كتبقى عنده 3 خاسر مع ال15 وغالب ال15 في صابل فيبري. pour moi c'est mort. Et on continue avec le numéro 6, c'est Fuego de l'amour, l'entraîneur Bolt, le jockey Besney, premier, huitième في لا ميزيك ديالو. هاد السيس كيبقى خاسر مع 7 في صابل فيبري وغالب 8 وفي الغازون غالب 7 جوج خطرات وغالب 6. دونك لازم دير منه اتونسيون وغادي نلعبو هنا كطوكار. Et on continue avec le numéro 7, comme Saïhi, l'entraîneur Neige, le jockey Kabar, 4e, 2e, 11e, 9e, premier, deuxième في la musique ديالو. دونك 7 كتبقى عندو لا كوردر 11 وكيبقى
خاسر مع 6 في الغازون وغالب 10 11 وفي الصاب الفبراير خاسر مع 2 10 11 وغالب 8 12 و 13. دونك بور موا تا هو طوكار. غناخد هاد السبعة هنا كطوكار. Et on continue avec le numéro 8, c'est Big Bot, l'entraîneur Hext, le jockey c'est Madmet, la corde de 6e, 7e, 2e, 3e, 2e et 3e. Donc le 8 qui بقى خاسر مع 9 مع 2 6 10 12 7 يعني العالين كلها غالبة. هو غالب 11 13 ديجا غالب الكات في الغازون. لهذا غندير منو حيطة وحذر بليس غدا ناقصين ليه شي 5 كيلو ديال الثقل. دونك ضروري يتلعب. غنحطو هنا ك اتونسيون. بالنسبة ليا راه تا هو طوكار مع دوك لي طوكار لي حطيت. Et on continue avec le numéro 9, c'est Richrou. Donc ça va en garde de 3 ans, la corde 16, 9e, 5e, 4e. عنده l'extérieur أول حاجة. تاني حاجة براني وصغير فلاش. pour moi أنا c'est mort. نقتلو. Et on continue avec le numéro 12, langue de minuit. L'entraîneur c'est Watel, le jockey Segui, le même entraîneur ديال mon ami l'écossaise ال1. يقدروا يجيو غدا بجوج. يقدر داك الان يفاير. دونك كنظن ديس هو اللي مزيان غادي ب54 كيلوغرام ديال الثقل. دوزيام كاتريام ساتيام تروازيام في لا ميزيك ديالو. ديس كيبقى ناقصين عليه 4 كيلو ديال الثقل وغالبو 7 في الغازون وجوج في صاب الفبراير. هو غالب 12 7 8 11 13 وغالب الان في الغازون. بور موا ديس هو فافوري مع لي فافوري هنايا. Et on continue avec le numéro 11, c'est Joridi, l'entraîneur Christian Boutin, le jockey c'est Gratius, 3e, 7e, 8e, 2e et 5e. Christian Boutin déjà بلية عنده شي عود. هو الطروة قتلناه. ال11 نشوفو مالو. دونك ال11 كيبقى خاسر مع كال 2 في الرملة وعاوتاني كال 2 10 12 وعاوتاني 7 8 وغالب 13 3 13 اي 12 هنايا. دونك بور موا هاد ال11 غدا غيمشي 53 كيلوغرام ونص ديال الثقل. نيتي هي اللي كيجيبها. انا نخسر عليه 12 درهم. نلعبو ك اتونسيون ال11. Et on continue avec le numéro 12 de Big Smoke, l'entraîneur Lerner, le jockey Vals Carmel. يمشي خفيف في البوا 53 كيلو ونص ديال الثقل. لاكور 13 كيبقى عنده 3e 9e 13e 7e. دونك 12 كيبقى خاسر مع لالين كلها 2 4 11 2 فوا و 2 و 10 ديما 2 يغلبو. هو غالب ال15 7 8 11 13. دونك غالب هاديك 7 8 كيبقاو مزيانين. بور موا 12 غدا نلعبو هنا كأوتسايدر او كطوكار مع صحابو. Et on continue avec le numéro 13, c'est Vautrin, l'entraîneur Mathieu Boutin, le jockey Perrette ou le Perrette, 4e, 9e, 10e, 5e et premier. Donc 13 كيبقى خاسر مع 7 في الغازون ومع 2 10 12 7 8 11 توجور العلي اللي محطوطة. غالب 3 12 7 في هادي في الغازون. ورمو ما غنقتلوش في خطرة وغادي ناخدو هنا مالغري جا طوكار في هاديك لا كورس ك دوزيام كاز دو اتونسيون. 13 هنايا تخسر عليه 12 درهم تا هو ويموت في خطرة. Et on continue avec le numéro 14, c'est
yellow bleu, l'entraîneur Pontal, le jockey Guéchion, 6e, 5e, 3e et 2e. Donc le 14 pour moi خاسر مع ال 15 في الغازون وغدا ماشي الغازون صابل فيبري، يعني كاين لي طروازون بزاف. بالنسبه ليا الطروازون الوحيد اللي نحترمو على حساب لونطرينور ديالو هو ال 14 وغادي ناخدو هنا كاوتسايدر. Et on continue avec le numéro 15, Romanello, l'entraîneur Lerner, le jockey c'est Veillon Mel, la corde 15, 52 كيلو ديال الثقل، 10e 6e premier 3e et 2e. دونك ليرنر عنده دو بيك سموك وعنده الاخر حنا خدينا ليه دو بيك سموك. هذا كيبقى خسر نيس مع 12 ومع الخمسة اللي حنا قاتل ديجا قتلنا. دونك دابا تسدك الخمسة ملي غالب هاد الكانس هو خاسر معايا في الغازون هو والكاطورز. خمسة تا هو غدا تخسر عليه 12 درهم تحط هنا في دوزيام كاز اتونسيون. كورس راه صعيبة غدا تخي اوفيرت. 15 هنا مشى سي مور. Et on continue à terminer avec le numéro 16, c'est Nos d'Argent, l'entraîneur Prodome, le jockey Pacomel, 2e, 3e, 4e, petite rentrée ديال شهرين وتسعيام. في الاخر شاد لا فورم مي كيبقى خاسر مع الطريس في الغازون. بور موا سي مور. هكا الاخوان نكونو ختمنا الكينتي ديالنا وساليناه. 8 دنوي مراتبين فافوري اوتسايدر توكار. ما يبقى ورا الاكس تاخد باز من لهنا نيس وتلعب به. دونك مي سيليكسيون سي 10 4 2 يقدروا يكونوا فيهم شي جوج نوامر غدا القدام، المالا فيهم الجيمري. هادي هي لا لوجيك ديال اللعب لي بانت ليا غدا. هنا هاد النومرات كلهم الا درتيه باز سي نمرة راه غادي تكمل بها. ما بقى ليا نقول لكم كان معكم جروب اونلي كاين تي فيب. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا. بون شونس ا توس ا توت. ميرسي والله يعاونكم الاخوان. يعني نقدر انا نسد هادي في لاباز باغ اكزومبل نزيد معها الدوس اكس وندخل كلشي، نزيد الان وندخل كلشي، نزيد شي نمرة من لهنا ولا من لهنا. المهم نلعب بالطواكر ونحاول نقلب على راسي. وهادو اما نلعبهم بثلاثة اما نعزل منهم شي جوج حيت انا باقي غادي نصفي الليل الخدمة. دونك الله يعاونكم الاخوان، الله يجيب سميرة.